السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة جديدة زي ما احنا شايفينها قد إيه جميلة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو مفرش للسفرة. سهلة وبسيطة وإن شاء الله كمان تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين وحدتنا الجميلة بتتكون من 3 ألوان. طيب يا رندا، ممكن أكون أكتر من 3 ألوان للمفرش الواحد؟ ممكن كل مثلا 10 وحدات تعمليهم ب3 ألوان والعشرة اللي بعديهم ب3 غيرهم، وهكذا كل مجموعة أو مثلا 6 مربعات تعمليهم ب3 ألوان وستة ب3 ألوان تانيين، وهكذا. استخدمي كل الألوان اللي انت عايزة تستخدميها أو حابة انك تستخدميها في مفرش واحد، بس على شرط واحد بس، انك اللونين التانيين يعني عندك 3 ألوان، 2 منهم بتقدري تشكلي فيهم ولون واحد فيهم هيكون ثابت معاكي في قاعدة المفرش كله. يعني في كل وحدات المفرش يكون معاكي اللون التالت او اي لون من ال3 يكون ثابت معاكي في كل الوحدات، وليكن اللون الابيض. انا اقول مثل بس يا بنات، بضرب مثل، اللون الابيض يكون موجود معاكي في كل الوحدات اللي بتشتغليها للمفرش كله او للشال كله. اما اللونين التانيين فشكلي فيهم براحتك. استخدمي كل مربع ب3 ألوان مختلفين عن اللي بعدهم، تمام، بس على شرط برضك ان يكون معاكي اللون اللي هو مشترك ما بين الوحدات. وكمان شرط ان هي تكون اخر سطر عندك هتشتغليه يكون بنفس اللون الثابت اللي بتشبكي بيه طبعا كل الوحدات مع بعضها، بحيث ان يكون القاعدة عندك واحدة. يعني هقولك على حاجة تانية برضك اختياري، انك ممكن ال3 ألوان كلهم يكونوا بألوان مختلفة عن كل الوحدات اللي بتشتغليها، بس على شرط انك في سطر منهم الأخير دوت هتعمليه عامل مشترك ما بين وحدات المفرش أو الشال أو أي قطعة طبعا بتشغليها. طيب بالنسبة لأنواع الخيوط اللي هنستخدمها، لو هتستخدمي كمفرش سفرة أو بطانية بيبي، وفي بنات كتير هيقولوا لي يا رندا دي مفرغة بالنسبة لبطانية البيبي، لو حابة الموديل ينفع لبطانية بيبي طبعا، بس هتستخدمي له بطانة، هتركبي له بطانة زي ما انت حابة طبعا تستخدميها كفروة او قماش او اي حاجة انت حباها. بس طبعا انا بفضل القماش بالنسبة للبيبيهات عشان يكون ما فيهوش اي اكليريك او اي وبرة تكون مش حلوة على البشرة طبعا للاطفال. يعني هنستخدم الاصواف، هتستخدمي الخيوط القطن، ممكن نستخدم اليس ديفا او ديفا بلس او كوتون جولد. وكوتون جولد بيكون حلو جدا، في 55% نسبة قطن طبيعي، و45% اكليريك معالج بطريقة القطن بحيث ان هو ما يوبرش معانا. وفي النهاية كمان ان هو كل انواع اليز او ناكو او الخيوط اللي هي طبعا بتكون معالجة بطريقة القطن ما بتكونش معانا ان هي مبتديناش وبرة، وفي نفس الوقت كمان مش بتبهت في الالوان. تقدري تشتغلي بالخيوط القطن عادي بخيط المنجد. طيب بالنسبة لمفارش السفرة، وطبعا الكلام هو اللي بيمشي على مفارش السرير بيمشي كمان على الشال المستطيل. بالنسبة للملابس بتستخدمي الصوف او بتستخدمي القطن. اما بالنسبه لمفارش السفره بنستخدم الخيوط القطنيه بس، ما ينفعش استخدم الصوف. نستخدم الخيوط القطنيه بس ناخد بالنا من الانواع، لان في بعض الانواع بتبهت في الالوان. ممكن تستخدمي خيط نول الفرنساوي، بس برضك تاخدي بالك من الالوان اللي بتبهت وما بتبهتش في الانواع. ممكن تستخدمي غزل الصياد اللي هو بيكون النايلون، خيط النايلون بيكون حلو قوي قوي وليه كذا سمك طبعا في الخيوط او البكرات بتاعته والوانه ما بتبهتش. ممكن تستخدمي غزل المنجد، بس في حالة غزل المنجد هتشغلي المفرش كله بلون واحد لان مفيش منه متوفر غير الابيض او الاوف وايت. لكن من ناحية الجودة بصراحة هو قطن 100%، وبيكون ممتاز جدا غسيل ومكوى واستخدام، وطبعا بيقعد فترات طويلة جدا والمفرش بيكون جميل معاكي، ما بيتأثرش حتى بأي حاجة. بس طبعا هيكون لون واحد. طب هو ينفع يا رندا ان احنا نشغله بلون واحد؟ ينفع تشغليه بلون واحد. هطبق معاكم النهاردة ان شاء الله بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، وإبرة تكون فتحتها كبيرة، إبرة التنظيف أو إبرة المنجد، وكمان المقص أو القصافة. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي وحدتنا النهاردة مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نشتغل باللون البامبي أو البينك في الأول، وزي ما قلت لكم تقدروا تشكلوا ال3 ألوان زي ما انتوا حابين. زي ما احنا شايفين بسيب مسافة بسيطة من الخيط مش كتير، لأني ببتدي الوحدة بتاعتي بمجموعة من السلاسل، والف حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية، نبعد بس الوحدة عشان ما تعملكوش مشكلة. بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. بسيب آخر 5 سلاسل واروح لأول سلسلة اشتغلتها بدخل في الحلقة الأمامية
اسحب الخيط واخرج من تحتها، ومن تحت الحلقه اللي عندي الابره بغرزه منزلقه. خيط البدايه بخليه معايا في ظهر السلاسل زي ما احنا شايفين. هبتدي داخل الدائره اللي احنا كوناها اشتغل 16 غرزه عمود بس باتنين لفه. هرتفع 3 سلسله، 1 2 3، وهعتبرهم مجرد بس ايه سناده تسند للغرزه، يعني مجرد سلاسل ارتفاع مش محسوبه معايا من العدد. وهبتدي اشتغل داخل كل الفراغ اللي احنا شايفينه دوت 16 غرزة عمود باتنين لفة. بعد كل عمود بشتغله باخد سلسلة مسافة. ازاي بشتغل العمود باتنين لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف 1 2. معنى عمود باتنين لفة انك تلف الخيط على الابرة مرتين. اصبح معايا 3 حلقات، الحلقة الاساسية واللفتين اللي لفتهم. بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين، 1 2 اتبقى 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى 2. هلف خيط واخرج منهم 1 2. كده بكون اشتغلت اول عمود باتنين لفة. باخد بعد منه سلسلة مسافة، وهكرر تاني لغاية ما اوصل لعدد 16 غرزة عمود باتنين لفة. بعد كل عمود وعمود سلسلة مسافة. كده مرة 2 3 مرات. بلف الخيط واخرج من حلقتين عشان اخلص العمود معي. سلسلة مسافة، بلف الخيط مرتين على الابرة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. وبكده بكون اشتغلت العمود سلسلة، وبكمل لغاية ما يكون معايا 16 غرزة عمود بلف. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بقى معانا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 عمود باتنين لفة. وبعد كل عمود وعمود كنت باخد سلسلة مسافة. هبتدي اروح لاول عمود اشتغلته ب3 سلاسل ماليش علاقة بيهم. اول عمود فوق حرف الفي بدخل، ولو لسه معايا خيط البداية بخليه معايا كده واقفل بغرزة منزلقة. لو خلاص انتي مش حابة تسحبي الخيط دوت، فبالنسبة لنا كده خلاص تمام، مش محتاجة ان انا اشتغل عليه تاني. هبتدي اقص ايه الخيط الزيادة. السطر اللي جاي ببتدي اشتغل عليه كله بغرز الحشو. برتفع سلسلة فوق العمود الاول، هو بدخل بشغل غرزة حشو. زي بشغل غرزة الحشو بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين على الابرة، بلف خيط واخرج منهم 1 2. السلسلة بشتغل عليها 2 غرزة حشو انكريس تزايد. كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. ارجع فوق العمود اللي بعدهم. وطبعا لما بشتغل الغرزتين غرزتين حشو على السلسلة بيداروا او بيخبوا معايا شوية حرف الفي للغرزة ايه العمود اللي بعده. فبشد الغرز بتاعتي كده شوية، بلاقي الفراغ طبعا اللي هشتغل فيه تحت حرف الفي للغرزة اللي بعدهم. بشغل فوقيها غرزة حشو واحدة. فوق السلسلة 2 حشو، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. ارجع طبعا حرف الفي لغرزتي دي اللي هي العمود، بتاخر شوية وبشتغل عليها غرزة حشو. بقى حشو 2 حشو، حشو 2 حشو، حشو 2 حشو، لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر في اول غرزة حشو اشتغلتها بقفل بغرزة منزلقة. في المكان هو ببتدي اشتغل سلسلتين بس، 1 2، وهعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع. وابتدي اشتغل عمود بلفة فوق اول فراغ. زي بشتغل عمود بلفة واحدة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة معنى انك تلف الخيط على الابرة مرة. بيكون معايا كده حلقتين، بدخل فراغي اللي قفلت فيه بمنزلقة، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. هلف الخيط واخرج منهم 1 2. بعد ما اشتغلت عمود في اول فراغ عندي باخد من فوق 3 سلسلة. بسم الله 1 2 3، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم لو ما سميناش في بداية شغلنا، في بسم الله في الاول وفي الاخر. بعد ما احنا اشتغلنا طبعا 3 سلاسل، بلف الخيط على الابرة وبسيب من تحت الفراغ اللي اشتغلت فيه اهو، بسيب بعد منه 1 2 واروح لرقم 3 وبشغل عمود بلفة 1. كمان 3 سلاسل، 1 2 3 سلسلة، هلف الخيط على الإبرة مرة، بسيب طبعا ده الفراغ اللي اشتغلت فيه، بسيب بعد منه 1 2 واروح لرقم 3 واشغل عمود بلفة 1. وهكذا لغاية ما نصل او نوصل لاخر السطر 3 سلسلة، 1 2 3، بسيب من تحت فراغين واروح لرقم 3 اشتغل عمود. يعني عمود 3 سلاسل، عمود 3 سلاسل، عمود. ده من فوق. من تحت بنسيب فراغين ما بين كل عمود وعمود. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر عندي في اخر عمود اشتغلته باخد بعد منه سلسلتين بس بدل 3. كده 1 2. هبتدي اسيب مسافة من الخيط تكون كافية طبعا ان انا ابتدي اشتغل فيها بإبرة التنظيف. الخيط البينك هنستخدمه تاني بس ايه في مرحلة تانية.
هسحب بقى الخيط بالشكل ده، وابتدي اجيب ابرة التنظيف وهنروح نقفل السطر بتاعنا. هنا عندي العمود الاول ماليش علاقة بيه، يعني ولا السلسلتين ولا العمود الاول، هروح او انا كده كده لو عندي عمود تاني هبتدي اشتغل فوقيه، لكن ما عنديش عمود تاني فهروح بقى للعمود الاول عندي ده، واسحب الخيط من تحت حرف الفي واشد الخيط كده. هرجع الخيط عندي للوش كده تاني. اخر غرزة اشتغلتها اهي بتكون السلسلة فيها حرف الفي، بيكون عندي ضلع خلفي والمطب اللي خلفه، بدخل تحت الاتنين واحدة واحدة اسحب بالشكل دوت، وما شدش قوي عشان خاطر ايه شكل السلسلة ما يكونش شكله مش لطيف معايا. زي ما احنا شايفين اهو كده بكون قفلت السطر بتاعي. طيب علشان بقى ايه بعد ما قفلنا السطر بتاعنا اتاكد واطمن ان شغلي يكون كويس ومش هيفك معايا، ببتدي اسحب الخيط كده في الجنب، بحيث طبعا ان مكان السلاسل يكون زي ما هو زي ما احنا شايفين، وهنزل لمكان اكون شغالة فيه غرز، وابتدي امشي تحت الغرز من الخلف كده مرة رايح وارجع تاني من مكان تاني. بقى انا خرجت من اللي اسيب هنا شوية وارجع لمكان تاني هنا وادخل بالشكل ده، وافضل بقى رايحة جاية اكتر من مرة. انا مش هطول عليكم طبعا، لكن انتوا بتخيطوا اكتر من مرة رايح جاي، وبعد كده بتبتدي تقص الخيط بتاعك بالشكل ده. المرحلة طبعا الخيوط اللي هي بتطلع معانا زيادة دي ما بنرميهاش، احنا عارفين ان احنا بنستخدمها دايما في حشو العرايس او الالعاب. بالشكل ده بكون كده خلصت ايه السطر زي ما احنا شايفين. رقم 3 هبتدي استخدم اللون الابيض وليكن طبعا اللون اللي هيكون معانا موحد ما بين كل ايه الوحدات. هسيب مسافة بسيطة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهوا زي ما احنا شايفين، وهاجي فوق اي فراغ. لو مش حابة تبتدي، انا مفضلش طبعا انك تبتدي من عند المكان اللي احنا ايه اشتغلنا فيه من البداية. حاولي انك تغيري اماكن البداية عندك بحيث يكون شكل ايه المكان عندك البدايات مش موجود طبعا، مش واضح قوي قوي قوي. باجي من تحت اي 3 سلاسل اسحب الخيط. بصوا يا بنات، الاول بسيب مسافة والف الخيط حلقة على الهوا، ادخل في الحلقة اقفلها عقدة بداية، اسحب بقى ايه ادخل من تحت هنا واروح سحبة الحلقة دي من تحت 3 سلاسل. بعد كده هرتفع 1 2 3 سلسلة، وهعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع. داخل كل 3 سلاسل هشتغل غرزة كلاستر مكونة من 4 عمود ب2 لفة في حلقة واحدة من فوق. طيب ازاي بنعملها دي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2 بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب مش هتكملي وتلفي الخيط وتخرجي من حلقتين؟ لا مش هكمل دلوقتي، هسيب الحلقه الاخيره معايا على الابره بالاضافه للحلقه الاساسيه. العمود رقم 2 لفتين، بدخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، يعني مرتين بس يا بنات بسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيره معايا على الابره. تالت عمود 2، واخلي الحلقة الأخيرة. رابع عمود 1 2، ومعايا الحلقة الأخيرة. كده معايا 1 2 3 4 5، هلف الخيط واخرج من الخمسة مع بعض. بعد كده هاخد بعد ما خلصت الغرزة بتاعتي 4 سلسلة مسافة، 1 2 3 4. هسيب العمود اللي تحت مش هشتغل فوقيه، وطبعا خيط البداية معايا اهو في الخلف بشتغل عليه عشان اخفيه معايا. وهبتدي اروح اكون غرزة كلاستر فوق ال3 سلاسل تانية مكونة من 4 عمود ب2 لفة، وكلهم بيكونوا في حلقة واحدة من فوق. 1 2 3 4. 5 حلقات على الإبرة، 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج من الخمسة، وبعد ال5 سلاسل بعد ال5 عمود حلقات على الإبرة بسحبهم، باخد 4 سلسلة، 1 2 3 4. وبكمل فوق كل 3 سلاسل زي ما احنا شايفين غرزة كلاستر مكونة من 4 عمود ب2 لفة، وبعديهم 3 سلاسل. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. بعد ما اشتغلت اخر غرزة كلاستر بعديها 3 سلسلة، هروح لأول غرزة كلاستر اشتغلتها، بدخل فوق حرف الفي ليها واقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. هبتدي بقى اغير اللون للون جديد.
بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. أطراف الخيوط إما إنك تقفلي بالطريقة اللي احنا قفلنا بيها السطر اللي فات، أو تقفلي بالطريقة دي. حبيت إن احنا نشتغل بالطريقتين علشان اللي يستسهل إن هو يقفل بإبرة الكروشيه أوكي، واللي يستسهل يقفل بإبرة الخياطة بردك هيكون حلو جدا والنتيجة هتكون ممتازة. بمشي بمنزلقة أو فوق نفس الفراغ اللي أنا واقفة فيه، ببتدي أشتغل سلسلة واحدة وأدخل فوق نفس الغرزة الكلاستر أشغل واحدة غرزة حشو، وبيكون ده بداية السطر عندي. باخد معايا اطراف الخيوط ده بقى بتكون خلف الشغل اللي ببتدي اشتغل عليه. فوق السلاسل التلاتة هبتدي اشتغل 5 غرزة حشو فوق الفراغ زي ما احنا شايفين اهو. 1 2 من فوق السلاسل على طول، يعني ما بدخلش داخل اي سلسلة. 3 4 5. هنروح لغرزة الكلاستر بشغل فوقيها غرزة حشو واحدة. طيب ركزوا معايا بقى في النقطة دي يا بنات. بعد ما اشتغلنا هنا غرزة الكلاستر دي فوقيها غرزة حشو، هبتدي ارتفع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. لفي شغلك للناحية التانية وهروح لأول غرزة احنا اشتغلناها دي غرزة الكلاستر، لا ماليش علاقة بيها. بعد 1 2 3 4 5. رقم 6 هدخل اسحب الخيط واخرج بغرزة منزلقة من الحلقات اللي عندي على الإبرة كلها. هرتفع سلسلتين 1 2 والف شغل الناحية التانية، وفوق ال10 سلاسل دول هبتدي اشتغل 19 غرزة حشو. هنزل من تحت السلاسل وببتدي اعد. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. لسه طبعا العدد معايا بتاخر الغرز. نعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 غرزة حشو. بروح بعد كده للسلاسل اللي بعدها واشتغل 5 غرزة حشو. 1 2 3 4 5. فوق الكلاستر غرزة حشو واحدة. برجع اروح هنا بقى، انا مش هعمل ال10 سلاسل فوق اللي هي رقم 6 دي، لا هستنى شوية واشتغل كمان. 1 2 3 4 5 وفوق رقم 6 بدخل اشغل غرزة حشو في المكان ده بقى. يعني انا مرة بشغل الغرز بالشكل اللي احنا اشتغلناه ده، ومرة لا، يعني في رقم 6 هنا لا ما اشتغلناش تمام. رجعت اشتغلت هنا 6 غرزة حشو وبما فيهم طبعا الغرزة اللي فوق الكلاستر. بعد كده بشتغل بقى 10 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ألف شغل الناحية التانية وهبتدي أعد 1 2 3 4 5. رقم 6 هدخل أسحب الخيط وأخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. برتفع 1 2 سلسلة وألف شغل الناحية التانية وأرجع أكون 19 غرزة حشو فوق السلاسل ال10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. وحتى كمان احنا بنوزعهم بالشكل ده بايدينا بحيث ان يكون طبعا الشكل مرتاح معايا زي ما احنا شايفين.
هرجع تاني الثلاث سلاسل اللي جايين بكون عليهم 5 حشو فوق الكلاستر حشو، 5 حشو على السلاسل اللي بعديهم فوق الكلاستر حشو. فوق الكلاستر التانية ببتدي اكون ال10 سلاسل والف الخيط واعمل غرزة منزلقة في رقم 6. وبعد كده برتفع سلسلتين بعد ما الف الشغل تاني للوش واشتغل على ال10 سلاسل 19 غرزة حشو. وزي ما احنا شايفين بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت بكون خلاص ختمت القطعة بتاعتي دي، وكمان بإبرة التنظيف خيطتها من الخلف ونضفت الشغل بتاعي. في المراحل اللي بيكون عندي فيها فراغات كبيرة زي ما احنا شايفين وهيكون صعب ان انا اوصل الخيط من نفس المكان اللي انا واقفة عنده، بفضل ان احنا نستخدم نقص الخيط ونقفل بنفس الطريقة اللي قفلنا بيها في المرحلة طبعا اللي كانت باللون البامبي. وبعد كده ببتدي اضيف اللون الجديد. هجيب الخيط الجديد والف حلقة على الهواء، وباجي عندي هنا من عند الغرز اللي هي 19 غرزة حشو، بسيب السلسلتين ملناش علاقة بيهم، واسيب اول فراغ كمان اللي هي اول غرزة حشو واروح لتاني غرزة بدخل اقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الشغل زي ما احنا شايفين. هجيب خيط البداية كده وابتدي ارتفع سلسلة ارجعه تاني، وداخل نفس الفراغ هبتدي ارتفع كمان سلسلة واشتغل ارجع خيط كمان مرة. انا كل ده بحاول ان انا ااكد على خيط البداية يا بنات. هلف الخيط وادخل اشتغل غرزة عمود بلفة، الف الخيط واخرج من حلقتين وارجع اسحب الخيط ده لفوق تاني بالشكل ده اهو، وارجعه تاني هنا. وكده خلاص انا مش محتاجة ان انا اشتغل عليه تاني، وابتدي اشتغل سلسلتين 1 2 كده. الخيط ده خلاص هبتدي اقصه لان اشتغلت عليه بما فيه الكفاية. وابتدي الف الخيط على الابرة، بسيب فراغ بعد اللي انا اشتغلت فيه واروح للي بعده. اشغل عمود 1 2 سلسلة، هسيب فراغ واشغل في اللي بعده عمود 1 2 سلسلة، هسيب فراغ واشغل عمود سلسلتين، هسيب تحته فراغ تحت السلسلتين واشغل عمود سلسلتين، هسيب فراغ واشغل عمود سلسلتين، هنسيب فراغ ونشغل عمود سلسلتين، هسيب فراغ واشغل عمود سلسلتين، هسيب فراغ واشغل عمود. وهيكون ده اخر عمود عندي في الزاوية دي. عندي كده كام عمود بلفة؟ عندي واحد او كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. كام فراغ؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. تمام يا بنات. انا هنا من نفس المكان اللي انا واقفه فيه بصوا هسيب بقى ال5 غرزة حشو واروح اكرر هنا بنفس الطريقة لغاية ما اوصل للمنتصف بالظبط. طيب هناخد مسافات ما بين المكان ده والمكان اللي هروح اشتغل فيه سلسلة واحدة بس. سلسلة، هسيب بقى ال5 غرزة حشو، اسيب السلسلتين واول غرزة حشو هنا واروح اكرر عمود في تاني غرزة حشو سلسلتين، بنسيب فراغ ونروح نشغل تاني عمود سلسلتين، بسيب فراغ واروح اشغل تالت عمود سلسلتين، هسيب فراغ واشغل رابع عمود سلسلتين، هسيب فراغ واشغل خامس عمود. ليه انا وقفت عند خامس عمود وما كملتش بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها هنا؟ لاني هبتدي اعمل الجزء ده الدائري ده، هبتدي اشتغل 10 غرزة حشو 10 غرزة سلسلة عفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هلف شغل الناحية التانية وهدخل تحت حرف الفي للعمود نفسه الاخير اللي اشتغلته واسحب غرزة منزلقة سلسلتين وارجع تاني الف شغلي للناحية دي. داخل السلاسل ال10 دول هبتدي اشتغل 19 غرزة حشو. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
18 19 كده انا وصلت لنفس المكان اللي انا فيه هنا. خلاص هاخد بقى سلسلتين، واحد اتنين اللي هما كنت باخدهم ما بين كل عمود وعمود، واروح اسيب فراغ من تحت واروح اشغل عمود. ده رقم 6. سلسلتين، هسيب فراغ واشغل رقم 7، سلسلتين هسيب فراغ واشغل رقم 8، سلسلتين هسيب فراغ واشغل رقم 9، بيكون اخر عمود عندي. قبل ما اروح اشتغل في المجموعة التانية سلسلة مسافة، واروح بقى هسيب السلسلتين واول فراغ واروح لتاني فراغ، ابتدي اشتغل عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، نسيب من تحت فراغ، عمود، سلسلتين، نسيب فراغ واشتغل عمود، سلسلتين، نسيب فراغ ونشتغل عمود، وهكذا لغاية ما اخلص الدايرة كلها. اخر عمود عندي. طيب بنشوف بقى، انا عندي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و8 فراغات. مرة زي ما احنا شايفين بشتغل فوق الدائرة دي او نصف الدائرة دي بشتغلها كاملة، عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود، وطبعا من تحت كنت بسيب فراغ ما بين كل ايه عمود وعمود. المرحلة التانية او الدائرة او نصف الدائرة التانية ببتدي اشتغلها بنفس الطريقة دي، ان اشتغل لغاية العمود رقم 5 وبعد كده ارتفع 10 سلسلة الف شغلي للناحية التانية، اسحب الخيط بغرزة منزلقة من فوق العمود الاخير وارجع ارتفع سلسلتين، وابتدي الف الشغل تاني للوش واشتغل 19 غرزة حشو، بعديهم سلسلتين، وبكمل الاعمدة بتاعتي زي ايه الجزء ده ان بيكون معايا 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بعد ما بخلص التسعة باخد سلسلة واحدة بشتغلها كاملة بدون سلاسل، والتانية بشتغل في منتصفها سلاسل زي ما احنا شفنا، لغاية ما بخلص السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده اتكون معانا 4 زوايا للمربع، وعندي 4 كمان فراغات عادية. في المرحلة دي هنا كنت باخد سلسلة ما بين كل عمود وعمود، لا مش هاخدها، وابتدي اقفل الشغل بتاعي. زي ما قلنا مع بعض الاماكن اللي بتكون فيها فراغات واسعة ومش هيكون طبعا شكلها حلو ان انا اشتغل تحت الشغل اسحب الخيط معايا، بفضل ان انا اقفل بطريقة الخيط والابرة، وبحيث ان انا كمان يكون شغلي اول باول يكون نظيف ومفيهوش اي مشكلة. ما خدناش السلسلة لان احنا لما بنيجي نقفل بالخيط والابرة بنعمل مكانها كأننا اشتغلنا السلسلة بالظبط. بدخل تحت حرف الفي الاول عمود، اجيب خيطي هنا تاني، ابتدي اخر غرزة اشتغلتها بدخل تحت الحلقة الخلفية مع الحلقة التالتة اللي في الخلف او المطبل في الخلف، وبسحب بقى الخيط بالشكل ده اهو. زي ما انتوا شايفين كده بكون كونت مكان السلسلة اللي احنا مفروض كنا بناخدها، فبالتالي انا مش محتاجة طالما هقفل بالخيط وبالابرة مش محتاجة ان انا اشتغلها خالص. هبتدي في المكان ده بما انه طبعا هو المكان الوحيد اللي ممكن اقفل فيه باللون البينك. بدخل احاول بقى ان انا ادخل اخيط بالشكل ده كده، رايح راجع كذا مرة على جسم العمود نفسه، وارجع تاني واعمل عقدة وارجع مرة كمان وكمان مرة كده. خلاص الخيط معايا اتثبت في العمود ده كويس جدا. هبتدي بقى اقص الخيط زيادة. يبقى بنقفل كل سطر وبننضفه واحنا شغالين، بحيث ان انت ما تحتاجيش انك بعد ما تخلصي المربع كله تفضلي بقى تمسكي ابرة التنظيف وتضيعي وقت طويل. لا ما تضيعوش وقت، وخلوا نكتسب الوقت واحنا شغالين في نفس الوحدة نفسها. هبتدي اسيب مسافة من الخيط والف الخيط بالشكل ده حلقة على الهواء. هاجي عندي هنا من المكان اللي هو بيكون فيه فراغات العادية، هبتدي انا طبعا مكان السلسلة ماليش علاقة بيه، ببتدي من تحت سلسلتين، اقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة، اجيب الخيط عندي كده اهو وارجع ارتفع سلسلة، ارجعه تاني ما بينه وبين الابرة، ارتفع سلسلة، ارجعه تاني والف الخيط وادخل،
اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، وارجع الخيط هنا تاني والف الخيط واخرج من اخر حلقتين. كده انا اشتغلت على الخيط ده بما فيه الكفايه. ابتدي بقى اقص الزياده، وانا كده ابتديت خلاص وصلت الخيط، وبدون ابره التنظيف كمان نضفنا الشغل بتاعنا. كده اشتغلت عمود فوق اول سلسلتين، هاخد فوق اول سلسلتين تحت هاخد 3 سلاسل، 1 2 3، واروح في الفراغ اللي بعده اشتغل فوق السلسلتين عمود. عفوا، احنا بنشتغل بغرزة الحشو يا بنات، سامحوني بعتذر. انا كده هأكد بس على الخيط بتاعي تاني، هخليهم سلسلة واحدة مش سلسلتين، وهنزل هسحب الخيط ده بقى لتحت كده، وهنزل في المكان اللي انا كنت الاولاني اللي شبكت فيه الخيط هشغل غرزة حشو. هرجع الخيط واشتغل ال3 سلاسل بتوع 1 2 3. بعتذر طبعا ان انا اشتغلت عمود، وهي في البداية بنشتغل في السطر ده بغرز حشو. هروح للفراغ اللي فيه سلسلتين واشغل غرزة حشو، 3 سلاسل، 1 2 3. في الفراغ للسلسلتين اشغل فوقيها حشو، 1 2 3، وحشو، 1 2 3، غرزة حشو فوق السلاسل الاتنين، 1 2 3، وغرزة حشو، 3 سلسلة وحشو، 3 سلسلة وحشو. هنا بقى هلاقي عندي ان انا الفراغ اللي جاي ده لما اعمل غرزة حشو هيقابلني ايه؟ هيقابلني السلسلة، ما بشتغلش فيها وما باخدش من فوق فراغات ولا سلاسل. هروح بقى للفراغ الاول هنا كمان، يعني بعد ما اشتغلت الحشو الاخيرة هروح هنا واشغل اول حشو عندي زي ما احنا شايفين. اصبح عندك كام فراغ؟ 1 2 3 4 5 6 7 فراغات. تمام يا بنات، ده في المكان اللي هو بيكون عندي ايه كامل على بعض. ابتدي 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح للفراغ اللي جاي فيه سلسلتين واشغل حشو، 1 2 3. الفراغ اللي جاي فوق السلسلتين اشغل حشو، 1 2 3. الفراغ اللي جاي هنا هشغل حشو. طيب انا هنا وقفت عند المكان ده شغلت حشو، مش هاخد اي سلاسل يا بنات. هنا شغلت حشو، هروح لاول غرزة موجودة عندي هنا واشغل غرزة حشو ايه كمان، بحيث ان انا جمعت المكان ده كله مع بعض في غرزتين الحشو دول. 3 سلاسل، 1 2 3. احنا زي ما احنا شايفين اهو، بسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده بشغل غرزة حشو، 1 2 3. هسيب فراغ واروح اشغل غرزة حشو، 1 2 3. هسيب فراغ واروح اشغل غرزة حشو لغاية ما بوصل للنهاية. 3، بنسيب فراغ واشغل حشو في اللي بعده، 1 2 3 سلسلة، بسيب فراغ واروح للي بعده اشغل غرزة، بسم الله الرحمن الرحيم، غرزة حشو، 1 2 3. هسيب فراغ واشغل حشو، 3 سلسلة، بسيب حشو واشغل في اللي بعدها حشو، بسيب حشو واروح اشغل غرزة حشو. عفوا برجع لكم تاني، الكاميرا بس فصلت. بعد ما اشتغلت اخر غرزة حشو هنا اصبح معايا كام فراغ؟ فيه 3 سلسلة كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 فوق الجزء ايه اللي هو الزاوية عندي. تمام يا بنات، اما هنا في الجزء ده 1 2 3. تمام، وارجع من المكان ده انا اشتغلت هنا اخر غرزة حشو، بروح للسلسلتين دول اشغل اول غرزة حشو ايه بداية من المكان ده تاني، يعني اخر غرزة حشو هنا واروح للي بعدها على طول اشغل حشو، ما باخدش 3 سلاسل في نصهم. تمام، ارجع بعد الحشو الاولى بقى 1 2 3 واروح اشغل في السلسلتين اللي بعدهم حشو، 1 2 3، واروح اشغل حشو، واروح اشغل في اخر فراغ موجود عندي هنا حشو، وبعد منه على طول بروح للفراغ اللي بعده ابتدي اول غرزة حشو عندي، يعني برضك ما باخدش سلاسل من فوق. طيب نشوف بقى الزاوية عندي بيكون شكلها ايه. يكون عندي هنا فراغ 2 3، وعندي هنا في الاخر فراغ 2 3، وهنا زي ما قلنا بيكون عندي 9 فراغات حوالين الدائرة اللي في المنتصف. اما بالنسبة للقطعة الواحدة اللي هي ما فيهاش زاوية بيكون عندي 1 2 3 4 5 6
7 فراغات فيهم 3 سلسلة. وبكرر بنفس الطريقة يا بنات لغاية ما بوصل الى نهاية السطر زي ما احنا شايفين. 3 سلسلة حشو، 3 سلسلة حشو، 3 سلسلة حشو. هنا بيكون اخر واحدة حشو عندي، وبروح للي بعدها على طول اشغل حشو بدون ما اخد ما بينهم 3 سلاسل. وبكرر بشغل 3 حشو 3 حشو 3 حشو 3 حشو. اخر حشو هنا بروح بعد منها ما باخدش سلاسل، واروح على اول غرزة حشو ابتدي اشتغل الحشو ايه اللي بعدها. واكرر بقى 3 حشو 3 حشو 3 حشو لغاية ما بوصل للنهاية. مكان بيكون زاوية، مكان بيكون عادي زي ما احنا شفنا. بكمل بنفس الطريقة وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. والسطر الجديد هيكون السطر اللي هو قبل اللي قبل الاخير. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين هنبتدي نشتغل. فاضل لنا خلاص 3 سطور. السطر الاخير اختياري انك تشتغليه او ما تشتغليهوش زي ما انت عاوزة، وتكون عندنا طبعا مرحلة اكتمال الامر. زي ما انتوا شايفين في اخر السطر ابتدي انا زي ما قلت لكم بفضل دايما طريقة الخيط والابرة في انهاء الشغل في السطر، بحيث ان هو بيوفر عفوا بيوفر عليا طبعا ان انا بعد ما اخلص وحدتي لو هقفل بغرزة منزلقة ان انا ابتدي تاني ارجع تاني اشتغل بغرزة بابرة الخياطة. هروح لاول غرزة اشتغلتها اسحب بالشكل ده، واخر غرزة اشتغلتها باخد الحلقة الخلفية مع المطبل في الخلف وبقفل. وبعد ما خلصت ابتدي بقى ايه ادخل الخيط بتاعي تحت الشغل رايح وارجع تاني من جهة واحدة بس كده جاي كمان مرة. تمام كده. وابتدي بقى اضيف اللون اللي هو اللون اللبني من تاني مرة كمان. هبتدي اضيفه من الاماكن دي يا بنات. هنا زي ما احنا شايفين وحدتنا الاساسية بسيب 1 2 وبشتغل على ال3 سلاسل اللي بعدهم. بنسيب 3 سلاسل 3 سلاسل وهاجي من اللي بعدهم الفراغ رقم 3 اسحب الخيط واحاول طبعا ان انا ارتفع سلسلة سلسلة. هلف الخيط وهبتدي ادخل اشتغل عمود، ارجع الخيط تاني واشتغل بقى هنا 3 سلاسل 1 2 3. ده تمام. هروح للفراغ اللي بعده عمود بلفة 1 3 سلسلة 1 2 3. هروح للفراغ اللي بعده عمود بلفة 1. كده اشتغلت عمود 3 سلاسل عمود 3 سلاسل عمود. يبقى عندي 1 2 3 أعمدة وما بينهم كل ايه 1 1 3 سلاسل. هبتدي في المرحلة اللي جاية هسيب الفراغين دول تمام، وهسيب ال3 فراغات اللي تحت وهروح للفراغات الموجودة عندي هنا. تعالوا نشوف بقى انا ببتدي اشتغل في اي فراغ من الفراغات. هنا ببتدي اشتغل في اول فراغ هاخد سلسلتين بس، وناخد بالنا من الاعداد سلسلتين. هبتدي بقى اشتغل عمود ب5 لفة. ازاي بشتغله؟ بيكون عندك على الابرة حلقة بلف 1 2 3 4 5 مرات بلف الخيط على الابرة. بقى معايا كام حلقة؟ 1 2 3 4 5 6 حلقات. هبتدي اسيب كل الفراغات دي، اسيب 1 2 فراغ و1 2 3 اللي في المنتصف، واروح لاول فراغ من الزاوية عندي هنا هسحب الخيط وهخرج. معانا 1 2 3 4 5 6 7 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2 يتبقوا 6. هلف الخيط واخرج من حلقتين دي تاني مرة يتبقوا 5. تالت مرة بلف خيط واخرج من حلقتين يتبقى 4. رابع مرة بلف خيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3. خامس مرة بلف خيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2. هلف الخيط واخرج منهم يبقى 6 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. هرجع بقى يا بنات هاخد سلسلتين بس قبله 1 2 وابتدي اشتغل فين. هرجع للمكان ده تاني. شايفين ال3 فراغات اللي عندي في المنتصف هنا؟ هشتغل في الفراغ اللي في المنتصف، هسيب اللي على اليمين واليسار واشتغل في المنتصف. هشتغل عمود ب3 لفة بلف الخيط 1 2 3. ممكن انزل ادخل في الفراغ
ويكون معايا، بصوا كده، اجي من ورا اسحب الخيط واخرج على طول. في الحالة دي انا هقفل على نصف العمود زي ما احنا شايفين اللي احنا ايه سايبينه. انا مش عايزة اقفل عليه. امال هتعملي ايه يا رندا؟ هسيب العمود ده في الخلف كده، 1 2 3، وهبتدي ارفع الشغل بتاعي، وعند الفراغ اللي في المنتصف ابتدي اشتغل العمود ب3 لفة. هسحب الخيط واخرج حلقتين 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 حلقتين. تمام. انا سايبه العمود اللي ورا حر، ما قيدتهوش معايا وانا شغال. 1 2، وابتدي ارجع اشتغل فين؟ هشتغل عمود ب5 لفة تاني. بس هشتغله فين يا بنات؟ هشتغله هنا عندي في الفراغ ده اللي هو انا سبت واحد هنا، وهشتغل في التاني على طول. 1 2 3 4 5، وارجع تاني الفراغ هنا الاخير ده عندي اللي فيه 3 سلسلة، هبتدي اشتغل فيه العمود ب5 لفة اللي بعده. 6 مرات بلف خيط واخرج من حلقتين، سلسلتين مسافة، وبكده بتكون اكتملت الجزئية دي عندي زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده اهو، بشكل متقاطع ده. وهبتدي بعد كده اكمل تاني واكرر. نبتدي بقى نسيب هنا ايه، هسيب الفراغ اللي فيه 3 سلاسل ده والف الخيط مرة واحدة على الابرة، واروح للفراغ اللي بعده اشتغل عمود بلفة واحدة. 1 2 3 سلسلة. المرة دي هروح هنا اشتغل ايه، مش هشتغل بالعمود بقى، هشتغل هنا غرزة حشو. 3 سلسلة. 1 2 3. ناخد بالنا من الفراغ اللي جاي ده ان هشتغل فيه حشو. ناخد بس الخيوط صح. 3 سلسلة. 1 2 3، وفي نفس الفراغ هو كمان حشو. تمام. ارجع 3 سلسلة، هسيب فراغ واروح اشغل، عفوا انا بشتغل على طول في الفراغ اللي بعده غرزة حشو. 3 سلسلة، واروح اشتغل عمود بلفة واحد. 3 سلسلة. هسيب بقى الفراغين دول وابتدي اكرر. 1 2 3 4 5، وابتدي اروح فين يا بنات بقى اشتغل اول فراغ من الفراغات عندي هنا، ابتدي اشتغل فيه عمود ب5 لفة. 2 3 4 5 6 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. بعد كل عمود في اللي هما الاعمدة المتقاطعة دي سلسلتين مسافة. 1 2 3، وهنرجع فين تاني؟ المكان اللي فيه 3 فراغات، باخد الفراغ اللي في المنتصف. وابتدي اكمل العمود بتاعي. 1 2 3 4 مرات بلف خيط واخرج من حلقتين، سلسلتين، وارجع تاني 5 لفة. 3 4 5، وارجع اشتغل فين يا بنات؟ شايفين بقى انا عندي هنا، بس مش عارفة انا اللفة ال5 جت معايا ولا لا. تاني نرجع. 1 2 3 4 5. هرجع تاني للمكان اللي كان عندي زاوية، انا بسيب فراغ بروح لاخر فراغ، برفع الشغل كده وابتدي اشتغل العمود ب5 لفة. سلسلتين، وهبتدي اشتغل زي ما اشتغلت هنا. هسيب فراغ ده واروح اشتغل في اللي بعده عمود 3 سلسلة. 1 2 3، فراغ اللي بعده عمود 3 سلسلة. 1 2 3، فراغ اللي بعده عمود. وبعد العمود الاخير هسيب طبعا الفراغين دول وابتدي اشتغل سلسلتين، واكرر بقى اللي احنا اشتغلناه هنا يا بنات. فاكرين المكان ده اهو؟ بعد ما اشتغلت ال3 اعمدة خدت سلسلتين وابتديت اشتغل عمود هيكون عندي على المكان دوت ب5 لفة، واخد بعديه سلسلتين وارجع لا عفوا، انا بشتغل على الزاوية على طول مباشرة، بشتغل في الفراغ دوت عمود ب5 لفة، ارجع اخد سلسلتين واشتغل في الفراغ اللي في المنتصف هنا عمود ب3 لفة، سلسلتين مسافة، وارجع اخد الفراغ دوت اشتغل فيه عمود تاني ب5 لفة. نفس اللي احنا اشتغلناه، وببتدي بقى اكرر على مدى اللفة بتاعتي كلها، وبيكون خلاص اتحول الشكل معايا لشكل مربع مقفول زي ما احنا شايفين. بكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص اكتمل معايا المربع. في المرحلة دي ببتدي خلاص بعد ما اخدت اخر سلسلتين
هروح مباشرة بسيب الفراغ ده واروح لأول عمود اشتغلته بقفل فوقيه بغرزة منزلقة. حابين تقفلوها بإبرة التنظيف مفيش مشكلة، بس أنا زي ما قلت لكم الأماكن اللي بيكون سهل عليا في نفس المكان أوصل الخيط الجديد واشتغل على طول بدون ما اشتغل عليهم، يعني نهاية الخيط أو بداية الخيط اشتغل عليه مسافة ببتدي اشتغل فيها غرزة منزلقة. أما الأماكن اللي بتكون صعبة إن أنا أشغل فيها منزلقة بفضل دايما إن بالخيط والإبرة ابتدي أفنش السطر بتاعي. ولو عاوزين كل المراحل تبتدي تفنشيها او تنضفيها بالخيط والابره هيكون افضل طبعا، بس انا بحب اديكم اختيارات. ابتدي اقفل عقده بدايه واسحب الخيط الجديد من تحت بالشكل ده. هاجي هنا دلوقتي هبتدي من نفس المكان اللي انا واقفه فيه، كل فراغ هيقابلني هبتدي اشتغل فوقيه عمود بلفه واحد، سلسلتين ارتفاع وفوق نفس الفراغ هبتدي اشتغل عمود. هسيب بقى الخيط الازرق وفي النهاية برضك بسيب 10 سنتي او 15 سنتي منه بإبرة التنظيف ببتدي اشتغل فوق الثلاث سلاسل. ببتدي اشتغل 3 عمود، 1 2 3. فوق العمود هنشتغل كمان عمود زيه. خيط البداية بس لخبطنا شوية. ارجع هلاقي 3 سلاسل بشتغل فوقيهم 3 عمود كمان، يعني زي ما بقول لكم فوق كل فراغ يقابلنا بنشتغل فوقيه عمود بلفة. 3 سلاسل في يعني 3 فراغات بشتغل فوقيها 3 عمود. فوق العمود عمود، هنا هيقابلني سلسلتين بشتغل فوقيهم 2 عمود، 1 2. العمود ب5 لفة بشتغل فوقيه عمود وارجع اشتغل فوق السلسلتين عمودين، 1 2. هيقابلني العمود ب3 لفة بشتغل فوقيه عمود، سلسلتين فوقيهم عمودين، العمود ب5 لفة فوقيه عمود، سلسلتين فوقيهم عمودين، 1 2. العمود فوقيه عمود. ارجع هيقابلني هنا 3 سلاسل فوقيها 3 عمود، 1 2 3. فوق الغرزة اللي بعدها عمود، فوق ال3 سلاسل عمود، 1 2 3. وكده وصلت للزاوية اللي فيها حشو 3 سلاسل حشو. هشتغل فوق الحشو عمود، فوق ال3 سلاسل اللي في المنتصف 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود في نفس الفراغ، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ، 2 عمود بلفة، 1 2. وارجع الف بقى الشكل بتاعي كله زي ما احنا شايفين فوق كل الغرز غرزة عمود بلفة واحدة. ولما بوصل للزوايا بس يا بنات ببتدي اشتغل داخل الزوايا. انا اشتغلت فوق غرزة الحشو نفسها الاولى والتانية واشتغلت داخل السلاسل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة. بكمل بقى لغاية ما بوصل لغاية ما اخلص المربع كله وارجع لكم نبتدي نشتغل السطر الاخير مع بعض ونشوف كمان طريقة التشبيك مع بعض. رجعت لكم تاني وبكده في المرحلة دي بكون وصلت للسطر اللي قبل الأخير أو السطر الأخير زي ما قلنا في بداية الفيديو إنه اختياري معاكي إنك تكون عندك السطر ده هو السطر الأخير بالنسبة لنا أو نكمل مع بعض زي ما هنكمل مع بعض. طيب يا رندا لو احنا خلاص اكتفينا بهذا القدر ومش محتاجين إن احنا نشغل السطر الأخير اللي هتشغليه، هتشبكي بإيه؟ هتشبكي بغرزة المنزلقة أو غرزة الحشو بيكون ليها بروز من فوق، أو بتشبكي بالخيط وبالإبرة، أيهما طبعا تفضلين. ال3 طرق موجود لكل طريقة فيهم فيديو على القناة، طريقة مفصلة للي يحب طبعا يراجع طريقة التشبيك سواء بخيط وإبرة أو بغرزة المنزلقة أو بغرزة الحشو أو بأكتر من 10 طرق تانية موجودين عندنا على القناة. طيب لو هنكمل بقى السطر الجديد بنفس الطريقة، نشوف بس بداية الخيط فين. بسم الله الرحمن الرحيم. هجيب من أي مكان أنا عاوزاه، ممكن أوصل من نفس المكان اللي أنا ختمت فيه، وممكن إن أنا أبتدي اوصل الخيط من عند الزاوية. ببتدي اجيب الزاوية واقفل عقدة بداية واسحب الخيط الجديد وهبتدي اشتغل سلسلتين عمود 2 في الزوايا، بشتغل عمودين سلسلتين عمودين كده اشتغلت عمودين. وطبعا لو انا عندي في الجهة التانية في مربع هشبك فيه وانا بشتغل.
هبتدي بدل ما اخد سلسلتين هشتغل سلسلة واحدة بس. اجيب المربع المقابل ليا، برفع الخيط لفوق وابتدي وش الشغل اهو، هنزل من تحته عند الزاوية، بنزل تحت السلسلتين، اسحب الخيط واخرج كمان من الحلقة اللي عندي على الابرة. هبتدي من هنا بقى، هبتدي التشبيك يا بنات. تمام. هبتدي اروح لنفس الزاوية بتاعتي، اشتغل عمود كمان، اسحب بقى الخيط لفوق. شايفين العمودين اللي هما في الزاوية الناحية التانية؟ هبتدي من اول عمود اللي انا قصاده على طول، ادخل تحت حرف الفي من تحت اهو، اسحب الحلقة اللي انا كنت سحباها لفوق من تحته، اكمل العمود التاني في الزاوية، اسحب الخيط لفوق. العمود اللي وراه اهو، بنزل من تحت حرف الفي واسحب منها الحلقة بتاعتي اللي كانت طالعة لفوق زي ما احنا شايفين. من هنا هاخد سلسلة، هلف الخيط، هسيب عمود من تحت واروح للفراغ اللي بعده فوق العمود اللي بعده، اشغل عمود. شغلت العمود، هسحب الحلقة بتاعته كده واشوف العمود اللي وراه فين اهو، هنزل تحت حرف الفي، اسحب الحلقة دي، هاخد سلسلة وقصادها طبعا سلسلة من هنا بتكون موجودة. هلف الخيط، هسيب فراغ من هنا واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده عمود. طالما اشتغلت العمود، برفع حلقتي لفوق واروح للعمود اللي وراه في المربع اللي في الخلف ده، تحت حرف الفي بنزل واسحب الحلقة ايه من الجهة التانية. اخد سلسلة، لازم قبل ما اروح اشتغل عمود تاني اخد سلسلة مسافة واسيب تحتها فراغ، اشتغل عمود في الفراغ التاني، اسحبي حلقتك لفوق في العمود اللي في الخلف، اسحبي الحلقة من تحت حرف الفي، خدي سلسلة، سيبي فراغ، اشتغلي عمود، نسحب الحلقة في العمود اللي في الخلف، ادخل اسحب الحلقة دي اللي انا سايباها، اخد سلسلة، وهكذا بكرر بقى لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا الشغل كده بالشكل ده يا بنات. بشتغل السطر الاخير وفي نفس الوقت انا بشبك في الوحدات المقابلة ليا بطريقة زي ما احنا شايفين سهلة وبسيطة. السلسلة بتكون قصاد السلسلة، العمود بيكون قصاد العمود، بطريقة سهلة وبسيطة ومميزة. طيب انا لو مش بشبك والسطر بتاعي ببتدي اشتغله ازاي؟ بشتغل داخل الزوايا 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، اخد سلسلة بعد الزاوية، هسيب فراغ من تحت السلسلة واروح اشتغل عمود، سلسلة من فوق اسيب تحتها فراغ واشتغل عمود، سلسلة بسيب فراغ بعدها واشتغل عمود، سلسلة بسيب فراغ واشتغل عمود، وهكذا سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود من فوق ومن تحت مع بين تحت كل سلسلة بسيب طبعا تحتها فراغ واروح اشتغل في الفراغ اللي بعدها عمود. وبكرر بقى بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون الشكل معايا كده. لو عاوزة تختمي الشكل بنفس الطريقة وبعد كده بالخيط والإبرة تخيطي، مفيش أي مشكلة، بس أنا شايفة إن الطريقة دي هتكون أسهل وشكلها كمان أحلى زي ما احنا شايفين، هتكون متماسكة وفي نفس الوقت كمان سهلة عليكي، إنك مش هتاخدي وقت إنك تخلصي السطر الأخير وترجعي تاني تشبكي. بكده بكون وصلت لنهاية الفيديو بتاعنا النهاردة، مش هطول عليكم. أتمنى إن فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة أو مفرشنا وحدتنا النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.